السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. اليوم غادي نتكلموا على كور جديد ديال الكونطابيليتي، لا فاكتور. قبل ما نبدا الشرح ديال هذا الكور تابوناو في القناة باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم باش كتعم الفائده. اللي عنده شي تساؤل يكتب ليا في لي كومونتير باش نجاوبكم على التساؤلات ديالكم. اليوم غنتكلموا على لا فاكتور. كاسكو اون فاكتور و لي زيليمون ديال لا فاكتور و علاش كنستعملوا هاد لا فاكتور هادي في الحياه ديالنا اليوميه وفين كنلقاوها. اوكي، دونك la facture est un document de comptabilité général qui prouve un achat ou une vente. Donc, une facture atteste de la créance d'un créancier envers un débiteur. Donc, كاين créancier وكاين le débiteur. كاين فرق بيناتهم غادي تفهموا ملي نكمل الشرح ديال définition ديال la facture. Autrement dit, de la lettre d'un client envers un fournisseur. La facture identifie le créancier مثلا entreprise, et le débiteur ou le client. L'entreprise est un fournisseur ou le débiteur c'est un client. Client اللي باغي ياخد من هذاك l'entreprise ياخد منها مثلا واحد البرودوي، دونك غادي يتعاملوا مع بعضياتهم اون فاكتور. الفورنيسور هذيك لونتربريز كتعامل بالفونط انها كتبيع داك البرودوي، والكليون كي يدير لاشا دونك ياخد اون فاكتور داشا. تبعوا معايا مزيان حيت هادشي مهم بزاف. Le montant dû et à quelle la date elle engage le débiteur et payer le montant d'ici la date d'échéance indiquée. غادي تفهموا هاد la date d'échéance ان شاء الله في les intérêts. donc mathématiques financières درس جد مهم. وغنشرح لكم هاد لا دات ديشيونس هي يعني لا دات اللي ديك لا فاكتور عندها واحد الديلي كتسمى دات ديشيونس، يعني دات ديال الخلاص اللي خصو يتخلص فيها مثلا هذاك الكليون ولا داك الفورنيسور. اوكي، ديك لا فاكتور. اوكي، دونك une facture doit obligatoirement être établie lors de la vente ou achat de produits ou d'immobilisation ou lors d'une prestation de service. Le terme facture doit obligatoirement figurer sur le document pour l'identifier. Comme tel, on distingue deux types de factures. عندنا facture pro forma. La facture pro forma est établie dès l'achat pour des raisons. نتمنى ان هذا الكتابة تكون واضحة لكم. pour des raisons pratiques et à la demande de l'acheteur. donc facture préforma هي واحد فاكتور يعني كيدومونديها الكليون كيدير اون اشا اون غروند اشا مثلا في واحد لونتربريز كيمشي عند الفورنيسور كيدوموندي عنده واحد لا كونتيتي ديال داك البرودوي اللي بغا و كيقول ليه يعطيه واحد لا فاكتور هي كتسمى فاكتور بروفورما. اوكي، ابار فاكتور ديفينيتيف. لا فاكتور كلاسيك هي اون فاكتور كلاسيك كتكون عند جميع لي فورنيسور وجميع
لي كليون يعني كدار في جميع البلايص. اوكي يعني كاين اختلاف بين لي دو. Facture classique établie lors de la livraison des biens ou suite à la réalisation de la prestation de service. Les factures doivent être conservées par les deux parties pour une durée de 1 à 10 ans, suivant la nature du produit ou service. Donc, la facture définitive كتحتاج هي فاكتورة عادية كلاسيك كيديروها بالنسبة لليفغيزون ديال بيان اي سيرفيس بريستاسيون سيرفيس اي يعني كتستعمل بزاف ديال لي زونتربريز ولا نقولوا بزاف ديال البلايص. اوكي وكتستعمل بكثره هاد لا فاكتور هادي. اوكي اوتر شوز كتكون حتى لا فاكتور اللي كتستعمل واحد المده ديال عام ولا ديال 10 سنين على حساب داك لا ناتور ديال البرودوي ولا داك لو سيرفيس. اوكي دونك عندنا هنا ندوزو لي زيليمون دو لا فاكتور. Que doit mentionner une facture? Pour être valable, une facture doit obligatoirement mentionner un certain nombre d'éléments légaux listés dans le code de commerce. Donc, باش تكون عندنا une facture اللي هي تكون يعني على حقها وطريقة يعني facture bien détaillée كتدخل في لو كود دو يعني في لو كود دو كوميرس واحد القانون تجاري اللي هو خص يكون عندها هذيك لا فاكتور ضوابط ودي زيليمون وتكون انها فالابل عندها واحد القيمه عندها واحد الفعاليه انها مقبوله يعني في جميع البلايص هذيك لا فاكتور. اوكي حيت ديك لا فاكتور كتكون بحالها بحال الاخرين مي كيتختلفوا بعض لي زيليمون. نكملوا. Afin de ne pas avoir à rééditer la totalité de ces éléments à chaque nouvelle facture créée, il s'avère très utile d'utiliser des modèles de facture préétablis tels que celles offertes par les logiciels facture. Donc باش يعني داك الفورنيسور ولا الكليون ما كيعانيش يوميا انه يبقى يعاود فاكتور على فاكتور. اوكي كل مره يدير فاكتور كياخذ واحد الموديل ديال الفاكتور. كاينين دي لوجيسيال لي زابليكاسيون اللي كيخدموا بهم هاد لي سوسيتي. اوكي كيديروا واحد الموديل ديال الفاكتور وكيبقاو خدامين عليه. اوكي نكملوا. Le document doit mentionner le terme facture ainsi qu'un numéro de facture unique. Il s'agit généralement d'une agrégation du numéro du mois, de l'année et d'un numéro correspondant à la facture. Mais un certain nombre d'autres éléments doivent être mentionnés dans une facture comme les dates et délais de paiement, la description des produits et leur prix, les coordonnées du client et de l'entreprise fournisseur. Donc, la facture a plusieurs éléments. La facture هذه بين les éléments اللي كيكونوا فيها numéro de facture, l'année et numéro de mois ou كيكون فيها حتى اللوغو ديال الشركة كيكون فيها نيميرو التليفون لادريس ايتترا. ان شاء الله ملي غنكمل هذا الكور هذا التسميه ديالو غادي نوريكم لي زيليمون ولا دي موديل ديال الفاكتور تشوفوهم يعني تاخذوا عليهم فكره يعني كيفاش كيكونوا. اوكي اللي بغى ندير ليه الفيديو ان شاء الله خاص بهذا الموديل ديال فاكتور نكتب ليا في التعليق باش ان شاء الله ندير لكم فيديو.
نكملو. Mention de date et délai dans une facture. Date de livraison ou de fin de prestation de service, date de vente ou de prestation de service, date à laquelle la facture doit être payée, pénalité applicable en cas de retard. هادو les mentions de date et délai dans une facture اللي خصهم ضروري obligatoirement كيكونوا. لا date livraison اللي خصها تكون فوقاش هداك لا فاكتور داك البرودوي غادي يتليفرا. دات ديال فونت فوقاش داروا داك البيع مثلا ديال داك البرودوي ولا البريستاسيون ديال داك لا سيرفيس اللي دار. بريستاسيون سيرفيس هو واحد السيرفيس دار اوكي كيديروا عليه اون فاكتور. date à laquelle la facture doit être payée هي لا دات اللي نهار خص يعني داك البيمون يكون دار في ديك لا فاكتور انها تخلصت. اوكي. pénalité applicable en cas de retard. واحد كيدير واحد البيناليتي. هي انك كتخلص واحد الغرامه على داك الغوتار التاخر اللي درتي انك ما خلصتيش ديك لا فاكتور. اوكي. mention de produit et prix dans une facture. Description de produits ou services vendus, quantité de produits ou prestations vendues, prix unitaire hors taxe du produit ou service vendu avec réduction éventuelle et conditions, montant total à payer hors taxe et TTC, toute taxe compris. يعني TTC هي toute taxe compris ou TVA هي taxe sur valeur ajoutée. Taxe de TVA et numéro de TVA si vendre dans le Maroc. اوكي. يعني هاد المونسيون ديال البرودوي ولا بري حتى هو اللي خصو يكون في الفاكتور. البرودوي شحال البرودوي مثلا خدا داك الكليون من عندك لونتربريز، داك السيرفيس اللي شرا من عنده ولا اللي باع ليه داك لونتربريز باع لداك الكليون شنو باع ليه، النوع ديال داك البرودوي، لا كونتيتي ديال البرودوي شحال ديك لا كونتيتي ولا داك البريستاسيون سيرفيس اللي فوندو. اوكي. البري يونيتير البري ديال الوحده. اوكي. يونيتير اور تاكس. اوكي. ديال برودوي اولا سيرفيس برودوي. و كنشوفوا المونطون توتال اور تاكس كيتحسب اور تاكس اي دي تي سي. اوكي. الاور تاكس بلس تي تي سي كيعطينا تيفيا، كنحسبوا حتى التيفيا. اي برودوي في لا فاكتور خصو يكون فيه اور تاكس تي تي سي اي تيفيا. دونك فهمنا لا ديفينيسيون ديال لا فاكتور، تكلمنا على لي زيليمون ديال لا فاكتور و تكلمنا ايضا على لي مونسيون ديال لا فاكتور. ان شاء الله الفيديو المقبل غادي نتكلم لكم على البارت الثاني ديال لا فاكتور. اوكي. وان شاء الله غادي ندوزو لي زوطخ كور ان شاء الله في لا كونطابيليتي. نتمنى ان هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، تعاونوا في القناه وبارطاجيو مع صحابكم باش كتعمل فائده، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح للجميع.